يلعب غانم كرة، بتلعب قدام طويلة، داخل غانم، داخل غانم، بتلعب العرض وهدف. هدف، بتسجل هدف رغم انه غانم طايح في الارض. هدف في الدقيقة 13 لصالح منتخب العراق. كان غانم داخل بالكرة واتلعبت في الزاوية الضيقة اللي كان واقف فيها سالم في الدقيقة 13. هذه عادة. افتكروا الدفاع انه غانم ده اللي في رجله كورة انه تسلل وماشي بيها ولعبها بالعرض وتتلعب. واظن احمد راضي اللي سجل الهدف. هذا غانم وسالم رغم انه قافل الزاويه دي ما لاحظ اللي جاي، رغم انه ذكر اعاده ثالثه. ده غانم يلعبها بالعرض ويسجلها احمد على طول. لاعب ناحيه حارس معاه محمد عبد الجواد، يرجعها للخلف لناطق لباسل، يمرر الكرة دي في قدام الجون وليه هدف ثاني. برضو الدفاع واقف بيتفرج على اساس انه باسل، مع انه الكرة اتنقلت، ويتسجل الهدف الثاني في الدقيقة 27. الدقيقة 27 وتصبح النتيجة هدفين للعراق مقابل لا شيء لمنتخبنا. شوفوا الكرة دي كانت خطيرة لما رجعت من غانم واتاخدت وطلع سالم مروان هنا وانكشف المرمى واتلعبت على طول وتتسجل منها الهدف. شوفوا هذه الكرة برضو اللي كانت جات، هذه اعادة ليها ثاني. كرة خطيرة اتلعبت بسرعة، شايف هذه الكرة اللي اتلعبت ويتسجل الهدف الثاني. لعب الكرة في خطأ اللي سجل الهدف